وشيعتي يا علي حبيبي على زارة يا علي حبيبي يا علي الحلة يا علي حبيبي يا الحلة التوجيه يا عبد المقولين إلى الانتظار مسلم ونصارى وأحمد موحد يكسي الإمام محمد الله مسلم ونصارى وأحمد موحد يكسي الإمام محمد الله يوم صفيت صفوف الحرايب بوجوه الحرايب وممسوك الخدر نسج الصناديق باسم وممسوج الخدر نسج الصناديق باسم الفاطمية الاختيار هيثم حمدان هيثم حمدان الكمالية